جيعان وإن كنا لما جميل لدينا مهترون وآيتنا من الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون أجعلنا فيها جنة من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلح منه النهار فإذا هم يظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العالمين والقمر قدرناه منازل حتى عدا كالعرجون القديم للشمس ينبغي لها أن تدرك القمر والليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون فإن نشأ نغرقهم فلا صريح لهم ولا هم ينقذون إنا رحمة منا وما تعلمون.